بخير ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم pour la troisième séance تاع français on va voir le texte historique. راح نهضروا على لي تيم اللي يطيحوا في لو تكست هيستوريك، نهضروا على لوتور كيفاش يكون لوتور، لا فيزي ديالو، باش نعاود نفكركم كو في السوجي تاع الباك راح يكونوا عندي زوج مواضيع. الموضوع الاول راح يهضر على لو تكست هيستوريك، موضوع ثاني راح يكون سواء على لو تكست ارغومونتاتيف سواء على لو تكست اكزورتاتيف كما قلت لكم في لا فيديو الاولى. حنا اون فا سو بازي عام كامل على لو تكست هيستوريك باسكو هو اللي يطيح في الباك في جميع الشعب. الشعبه الاولى اللي هي لغات اجنبيه يطيح لهم تكست هيستوريك، الشعبه الدوزيام اللي هي ادب وفلسفه لتري فيلوزوفي يطيح لكم تكست هيستوريك، من بعد ساينتيفيك جيستيون ماتيلام ما تكنيك يطيح لكم اوسي لو تكست هيستوريك. دونك لو تكست هيستوريك يطيح في الباك. حنا اون فا سو بازي هو بزاف هايل بزاف حلو، لي كيسيون تاعو بزاف هايلين. حنا اون فا بيان ترافايي على لي كيسيون تاع التكست في لي زوتر فيديو. اليوم كاسكون فا فوار لو تكست هيستوريك لي تيم، من بعد نهضروا على لوتور شكون يكتب لي لو تكست هيستوريك وكيفاش تكون لا فيزي كومونيكاتيف تاعو. حنايا دوك نبداو لو تكست هيستوريك. الحاجه الاولى اللي تعرفوها وشنو هو لو تكست هيستوريك. تكست هيستوريك سي نص تاريخي، نص اللي يهضر لي على ليستوار. مي كيل ايستوار؟ عندي بلوزيور ايستوار انايا. هاد ليستوار هاديه لازم تكون ريال حقيقيه، ما لازمش تكون اي ريال. باغ اكزومبل كيما لا نوفيل فانتاستيك سي اون ايستوار، c'est une histoire mais c'est une histoire irréelle غير حقيقيه بيزار. راهي تهضر لي على باغ اكزومبل اون برانسيس راهي تتمشى هكذا تصيب اون غرونوي، هاد لا غرونوي هادي تولي ان برانس وتتزوج بها. هادي سي لا نوفيل فانتاستيك، سي اون هيستوار irréelle. مي انايا في لو تكست هيستوريك سي اون هيستوار réel. narratif c'est quoi? c'est سردي كيما عندي في العربيه. كيما لهنايا انا واش يهمني بزاف سي لو مو réel. معناتها لو تكست هيستوريك او رايح يهضر لي على لا رياليتي دو كيلكو شوز، لا رياليتي تاع اون هيستوار، حاجه تاريخ اللي جاتني في الماضي. في لو تكست هيستوريك واش راني نصيب بزاف مواضيع اللي هما دوك نشوفوهم. الموضوع الاول قريب طحت ولو كان طحت واش ندير فيك يا علاء. طحت. الموضوع الاول اللي نشوفوه في لو تكست هيستوريك ولا لو سوجي ولا لو تيم اللي طيح بزاف في الباك سي ليستوار دان بيي. باغ اكزومبل لا غير. انايا لا غير سي كوا؟ سي الثوره. لا غير ايا حطيح لي بزاف دايوغ طيح بزاف في الباك. باغ اكزومبل لا غير دالجيري، لا بروميير غير مونديال، لا دوزيام غير مونديال اي سي تاع لا غير فرواد. باغ اكزومبل لهنايا راني حنصيب مع ماشي غير على الجزائر مي نصيب على لا غير دان بيي، ليستوار دان بيي. باغ اكزومبل كيفاش سماو الجزائر الجيري، ماشي واحد رقد ناض هاد البلاصه نسميوها الجزائر، نو عندها اون هيستوار. دونك لهنايا نقدر نصيب لو تيم، لو بروميير تيم تاعي سي ليستوار دان بيي. باغ اكزومبل لا غير. لو دوزيام تيم اللي يقدر يطيح لي في الباك اللي نصيب لو تكست هيستوريك يهضر لي على واش؟ على ليفينمون. ليفينمون سي كوا؟ سي حدث تاريخي. باغ اكزومبل 1er نوفمبر لي ماساكر دو 8 ماي 45 مجازر 8 ماي، لو 5 جويي لي مانيفيستاسيون دو 17 اكتوبر. عندي دي ايفينمون هيستوريك بيان سور ماشي غير تاع الجزائر، تاع لو موند انتي. شاك بيي عنده اون هيستوار، عنده ان ايفينمون هيستوريك حدث تاريخي يهضر لي عليه. troisième thème c'est personnalité، شخصيه، personnalité historique. عندي la différence entre personnage et personnalité. Personnage يقدر يكون irréel. أنا comme le texte historique تاعي c'est un texte réel, donc je préfère utiliser le mot personnalité. Ça c'est très important. ردوا بالكم. Donc لهنايا c'est personnalité c'est شخصية. Par exemple, Louisette Eril Hariz, c'est une militante algérienne. Siami Rouch, Hassiba Ben Bouali, et bien sûr, Machir, une personnalité historique, Charsia Terriria, leader de la guerre. Non. Par exemple, Cristiano Ronaldo, par exemple, c'est une personnalité historique. Dakhlet Fterer, c'est une légende. Donc, Naqdar Nsibha. Michael Jackson, c'est une légende aussi de la musique. Naqdar Nsibha. Donc, du moins, une personnalité, اللي عندها تاريخ دخلت في l'histoire. سي بون نقدر نهضر عليها ونصيبها في لو تكست هيستوريك. عندي اوسي ان ليو باغ اكزومبل كيما لهنايا
l'événement, les massacres du 8 mai 45 وين صاروا les massacres du 8 mai 45 سطيف قال ما خراطة شغل هذه نعرفوها سطيف قال ما خراطة c'est quoi c'est des lieux historiques أمكنة ولا مكان تاريخي par exemple la Casbah les ruines romaines تاع تيبازا نقدر نصيبهم شغل في التاريخ نقدر نصيبهم في le texte historique معناتها نقدر نصيب un texte historique يهضر لي على un lieu historique مكان تاريخي par exemple cours des aides مكان تاريخي وعلاش باسكو انايا دوك نجوز الباك نجي لهنايا نضرب عام وانا نقرا في كور دي زاد نجيب الباك معناتها دوك ولا لي كور دي زاد مكان تاريخي باسكو الباك سي ان ايفينمون historique pour moi عندي sport par exemple l'histoire du football le football en Angleterre عنده une histoire par exemple le football كيفاش دخل الجزائر مع لا فلان هما اللي دخلوا لو فوتبول هما اللي بداو لو فوتبول في الجزائر les jeux olympiques l'histoire des jeux olympiques عندي plusieurs thèmes اللي يهضروا لي على l'histoire du sport عندي تاني quelque chose qui a touché l'humanité qu'est-ce que ça veut dire par exemple la Covid-19 la corona قاست l'humanité قاست les Algériens قاست le monde entier l'humanité كامل الشعوب toute l'humanité قاستها شغل c'est bon et c'est une maladie اللي دخلت في التاريخ كيما لا غريب اسبانيول كيما الكوليرا هادوما اللي دخلوا في التاريخ كيما لا كوفيد تو سامبلومون تقدر تحلي ان تكست هيستوريك نقدر نصيب ان تكست هيستوريك يهضر لي على لا كوفيد 19 ماشي برك باسكو وعلاش نديت لكم هاد ليكزامبل على لا كوفيد 19 ديريكتومون غير نقول لكم لا كوفيد 19 تخمو تكست ارغومونتاتيف بور كونتر نو نقدر نصيب لو couvre-feu par exemple le confinement نقدر نصيبو في لو تكست ارغومونتاتيف pour ou contre mais نقدر تاني نصيبو في لو تكست هيستوريك وعلاش باسكو سي quelque chose اللي دخلت في التاريخ سي بون ça fait 3 ans حنا مع الكوفر بون دونك نحاوه مي شغل دخل صايي لا كورونا 19 aussi donc c'est quelque chose qui a touché l'humanité قاستنا دخلت في التاريخ نصيب تاني une invention ولا un développement de quelque chose par exemple le téléphone le téléphone portable par exemple directement لقيت نتص un smartphone ولا non عنده un développement par exemple le PC l'ordinateur c'est quelque chose اللي عندها تاريخ tout simplement جميع حاجة عندها تاريخ وهذا التاريخ تاعها يكون غير ماشي انفونتي ماشي جبتو من راسي ماشي خيالي دونك نصيبو في لو تكست هيستوريك مي لي تام اللي يطيحوا بزاف في الباك سي l'histoire d'un pays l'événement personnalité sport aussi هادو اللي نصيبهم بزاف في الباك اللي يطيحوا لي بزاف مي ديروا في بالكم كو انا راني حنخدم معاكم شاك باغ اكزومبل نخدم معاكم ان تكست يهضر لي على بيرسوناليتي ان تكست يهضر لي على ان ليو ان تكست هيستوريك يهضر لي على اون مالادي ان تكست هيستوريك يهضر لي على لا غير ولا ليستوار دان بيي كيما قلت لكم قبل كيفاش سماو لو مو الجيري ماشي ديريكتومون هي نسميو الجزائر نو عندها اون هيستوار فوالا مي حنايا تاني واش يهمنا شكون اللي يكتب le texte historique شكون اللي يكتبو كيفاش نعيطلو historien donc لهنايا l'auteur du texte historique كيفاش نعيطلو l'auteur c'est كاتب auteur ou bien écrivain نعيطلو الاولاني اللي يكتب لي historien historienne معناتها مؤرخ le deuxième شكون le journaliste c'est féminin masculin ماشي كيما historien قلنا c'est الراجل historienne c'est féminin المرأة journaliste c'est les deux un journaliste par exemple Anna je suis une journaliste غدوة c'est le 5 juillet par exemple نقدر نكتب un texte historique يهضر لي على le 5 juillet ولا على 1er novembre ولا c'est selon l'événement اللي يكون انايا ولا نحب par exemple je veux rendre hommage une personnalité historique par exemple مجاهد ولا مجاهدة نقدر نكتب ان تكست هيستوريك مي انا واش نكون جورناليست نقدر تاني témoin c'est شاهد نقدر نكتب ان témoignage شكون اللي يقدر يكتب لي لهنا باغ اكزومبل مجاهد يقدر يكتب لي ان témoignage هو ني هيستوريان ني جورناليست ني ريان مي يقدر يكتب لي ان تكست هيستوريك اللي هو سون témoignage واش عاش في لا غير ولا سي سولون لو تكست اللي عندي مي واش يكون هذا الكاتب لوتور هذا واش يكون ان
témoin ou là directement نقدروا نقولوا عليه l'auteur ou bien un écrivain. لهنايا انا راني حنوري لكم كيفاش كيكون عندي ان تكست كيفاش نقدر نعرف بلي هذا سي ان هيستوريان هذا ان جورناليست هذا ان تيموان ولا اوتور. ولهنا chaque auteur chaque écrivain معناتها historien journaliste témoin ولا auteur en général لهنايا واش عنده une visée. La visée c'est quoi? C'est pas le but. كل حاجة في بلاصتها ردوا بالكم تتلف لكم ما بين تقولوا visée but. Non. La visée c'est النية تاع l'auteur. كل واحد كيما حنايا أنا عندي نية اللي راني لهنا نتوما النية اللي راكم تشوفوا كل واحد عنده نية كيما l'auteur تاع un texte عنده نية. Par exemple لهنايا l'historien اللي يكتب un événement عنده une visée. L'historien اللي يكتب على une personnalité عنده une visée. L'historien اللي يكتب على la guerre عنده une visée. معناتها chaque auteur, chaque texte عنده sa propre visée. donc نشوفوهم كيف. نشوفوا لهنايا لا فيزي كومونيكاتيف. هذه يا جماعه طيح في لي كيسيون كما قلت لكم مقبل لي كيسيون تاع اللي يطيحوا في السوجي انا حنخدموهم كيسيون باغ كيسيون شغل ما تخافوش. مي هاد لا كيسيون لازم نعرفوها اليوم. وعلاش؟ باسكو انا نخدموا على لو تكست هيستوريك على لوتور. كي نهضروا على لوتور اوتوماتيكمون راني حنهضر على لا فيزي كومونيكاتيف. يقولوا لكم كالي لا فيزي او بيان كالي لانتونسيون دو لوتور. لهنايا في لو تكست هيستوريك لا فيزي تكون وحده اللي هي انفورماتيف. انفورماتيف سا فيان دو انفورماسيون معناتها معلومات. انا لو كان راني كيما قلت لكم قبل جورناليست غدوه 5 جويي نهضوا على لو 5 جويي لو بلو نورمالمون بوسيبل كامل على بالنا واش كاين واش صرا في 5 جويي. بصح انايا واش نزيد واش راني حابه نمد لكم معلومات جدد على بها. لهنايا لا فيزي كومونيكاتيف دو لوتور في لو تكست هيستوريك الي توجور انفورماتيف. ردوا بالكم تنساوها ميم سي ما طيح لكمش كوم كيسيون. Parce que par exemple les langues طيح لهم les scientifiques ما طيح لهمش les lettres طيح لهم ولا le contraire les scientifiques طيح لهم وهي الدور ولا parfois ما طيح لهمش بين ثلاثه ولا parfois طيح لهم بين ثلاثه. مي ميم سي لهنايا ما طيح لكمش راكم رايحين تسحقوها في لو كونت روندو كيما شفنا في لا فيديو اللي من قبل. لهنايا معناتها لا بروميير فيزي هي لا فيزي انفورماتيف. من بعد عندي دي سو فيزي لهنا على بها جي في بلوس. عندي رونتر اوماج غير تصيبوا لو تكست تاعكم يهضر على بيرسوناليتي سي شخصيه تاريخيه بيرسوناليتي historique automatiquement ديروا رونتر اوماج. كيما باك تاع العام اللي فات باك 2020 لي لونغ طاح لهم يهضر على سعميروش. من بعد واش قالوا لهم في لا كيسيون؟ قالوا لهم جبدوا دو فيزي كومونيكاتيف زوج ما كاش ثلاثه شغل سواء يقولوا لكم وحده سواء زوج. قالوا لهم جبدوا زوج. هاد زوج واش يقولوا؟ لو تكست يهضر لي على سعميروش سي بيرسوناليتي historique. واش راحوا قالوا la visée communicative de l'auteur est informative et il a voulu rendre hommage à qui? À سعميروش اللي هي لا بيرسوناليتي تاعي. من بعد عندي كوميموري كي يهضر لي على ان ايفينمون هيستوريك حدث تاريخي. باغ اكزومبل لي ماساكر دو 8 ماي 45 انا جورناليست غدوه 8 ماي 45 لازم نكتب ان ارتيكل مقال يهضر لي على 8 ماي 45 واش نقول لا فيزي كومونيكاتيف دو لوتور ايت انفورماتيف اي il a voulu commémorer les massacres du 8 ماي 45. témoigner كي يكون عندي ان témoignage دائما يكون عندي entre guillemets. بيان سور انا راح نخدموا لي تكست. راني حنخدم لكم ان تكست يهضر لي على رونتر اوماج بيرسوناليتي ان تكست على كوميموري ايفينمون تيموانياج لهنايا كي يكون عندي ان تيموانياج شهاده وكي تكون عندي دينونسي ديفوالي اون فيريتي كي نحب نفضح. باغ اكزومبل انايا جورناليست راني حابه نفضح لي ميليتير فرونسي واش كانوا يديروا في الحبس في لا بريزون المجاهدات. نقدر لهنايا نهضر نجيب دي تيموانياج ايتو مي انايا لا فيزي تاعي سي كوا الغايه تاعي سي كوا c'est dénoncer ou bien dévoiler une vérité, نجبد حقيقة. Voilà, on a fini pour aujourd'hui. J'espère que vous avez compris. شوفوا s'il vous plaît راني نحلل فيكم اللي ما فهمش يكتب لي en commentaire اللي ما فهمش هذا لو بوين نفهمكم avec un énorme plaisir. نتلاقاو la prochaine fois. Sur cela كيما كتبت لكم لهنايا aimez ce que vous faites. ما تحبوش français essayez d'aimer le français. نتوما langue ولا scientifique ولا gestion ولا n'importe quelle filière essayez d'être motivé. Essayez d'aimer ce que vous faites. لهنايا باش تنجحوا وكما قلت لكم كونوا يد في اليد باش نتوما تجيبوا الباك avec une excellente moyenne ان شاء الله. Merci.